اهلا اصدقائي، اليوم راح نحكي على الادوية المدرره للسكري وينزل السكر عن طريق طرح السكر مع الادرار، هي ال canagliflozin، dapagliflozin و empagliflozin، اللي هي ال Jardiance وال Invokana وال Forxiga. يطرح السكر الزايد مع الادرار، فينزل مستوى السكر الفحص اليومي وينزل التراكمي. هاي الادوية تنخذ فقط باستشاره الطبيب. عندها فوائد أخرى غير أنه تنزل السكر، تقلل من تلف الكلية ومفيدة للناس اللي عندهم عجز قلب. بما أنه هي مدرر، أنه يزيد حجم الإدرار ويدفع السكر خارج الجسم، لذلك ينخذ الصبح. وليش ينخذ الصبح؟ حتى تقدر انت تروح بالنهار، لان راح يزيد حجم التبول، حتى بالليل تقدر تنام. لازم دائما تشرب سوائل حتى لا يصير عندك جفاف. وقلنا تنزل السكر التراكمي، وايضا ما زال انه لازم احنا نقلل وزن من 5 الى 10 كيلو، ونلعب رياضة مناسبه، وناخذ الدواء حسب ارشاد الطبيب، ونوقف الحلويات والمعجنات والعصاير حتى تماما نحافظ على مستوى السكر الطبيعي بمساعدة هذه الادوية. الصيدلانيه جنان ومثقف سكري.